أفكارك السارحة. لم يعجبك عطائي وتجاهلت حيائي وشكلتني كاللوحة، فطار ترسمني وردة حمراء متفتحة وبراعمها طرحة، وطار يمام بيضاء في بستانك حطت ولصغرها فتحة، وأخرى تصورني نمرة شرسة الأنياب دون رحمة. ما هذه الأوصاف التي وصفتني؟ إنها زحمة، وأنا التي كنت بحرا لسفن أشواقك وأفكارك السرحة. عينتك رب نهر برخصة مني تصارع أمواجها السبحة. رحت إليك بأسراري وغرامي عسى معك أكون ربحا. جرحت نعومتي بغارة من أشواقك فيها الجياد جمحة. جعلت سلوك أحزاني ووحدتي من حرارتك زائبة وسائحة، فأغمضت عن غيرك عيوني وأخبرتك أني لعشقك سامحة. فارسمني كما أنا، امرأة طبيعية تقدر العطاء ومتسامحة، فلا تشتكي حس امرأة بات معك مستشعرا الحيوية والفرحة. هل انتهيت من التقريع المعتاد يا أنثى والمن؟ فإن كنت اخبريني عن الآتي واخبريني عنه. عندما قلت لك أحبك، هل كنت تقود مني الفم، أم أني للقول أحبك مكلف ومضطر؟ لا هذا ولا ذاك، بل رجفة داخلي تقشعر كلما رأيت اسمك أو طيفك بمخيلتي مر، وما دعابتي إلا خوف على ظهورك تصفر، وتذبل عواطفك بربيع شبابك من لظى الحر. ولولا بيتك الأخير لجعلت قلبي من حبك حر. كلمات الشاعر محمد البستاني.